الابره المية بسرعة. فيكي ما تتدخلي؟ بس هذا اللي عم بيصير كمان مش منطق، وهي تحترم حالها. انا دخلني، انا ما شفت شو عم بيصير. يلا لمية. انت برباية بنتك هلا؟ بدك ترباية انت قبلها. مش انت. 3 بعد الأخبار على الجديد.